كاين سر وسر خطير، إلا عرفتيه حياتك كاملة غادي تبدل، ولكن ما بغاوكش تعرفو. علاش؟ حيت إلا عرفتيه غادي تولي مختلف وغادي تولي قوي وما كاينش اللي يقدر يوقفك. السر هو الانضباط. الانضباط ماشي صعيب كما كيحساب لك، الانضباط هو ذكاء، حيت الانسان المنضبط ما كيعتمدش على الارادة، كيعتمد على النظام. ماشي النظام ديال الدولة، لا، النظام ديالو هو اللي كيصنعو لراسو. الانضباط ماشي شعور، الانضباط قرار. صبر صبر نقول لك واحد الحاجة، الناس اللي واصلين ماشي عندهم طاقة أكثر منك ولا حيت حياتهم سهلة، ولكن حيت كيديروا داكشي اللي خاصهم يديروا حتى ملي ما كيبغيوش. هذا ما يسمى بالانضباط. الناس المنضبطين ماشي أقوى منك، غير كينقصوا القرارات في حياتهم. كيفاش؟ نفس الوقت كينوضوا فيه، نفس الروتين، واخا كاين الملل ولكن عنده نتائج. نفس العادات، حتى الاختيارات ديالهم محدودة. يعني ما يبقاش كيسولوا راسهم واش ندير، كيكون جواب واجد كيفعلها واخا ما عجباش. الفكرة القاتلة بدات تبني نظام يخدم بلا تفكير، حيت الانضباط الحقيقي هو ملي كتولي دير الحاجة بلا ما تفكر. القرار بيدك، واش غتبقى تسنى التحفيز ولا غتبدا دابا بلا اعذار. السر هو تخلي حياتك سهلة على راسك باش ما تحتاج تكون قوي اصلا. نتلاقاو فيديو جديد، ما تنساش واحد subscribe وال like باش يوصلك كل جديد باذن الله. مع السلامة.